السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خوتنا، مرحبا بكم معنا toujours في صفحة أثاث ثقة. كما وعدناكم أثاث ثقة toujours كاين جديد. اليوم خوتنا جبنا لكم les bahuts وجبنا لكم les ensembles les bahuts les agenderies تاعهم. خوتنا les bahuts les agenderies تاعها يعني c'est du hêtre بزاف شابين خوتنا، finition تاعهم ما شاء الله. تفضلوا معنا proposer لكم ال bahut هذا. ال bahut هذا كما راكم تشوفوا فيه خوتي اللي مخدوم 45، يعني حاجة bien finie ما شاء الله. الزجاجة تاعو يعني شابه بال biseau تحتها، قاعدة زجاجيه fumée، فيه هنا quatre portes خاوتنا كما راكم تشوفوا فيه، plus étagère هنايا، plus deux tiroirs، يعني بزاف شباب finition تاعو ما شاء الله. خاوتنا toujours مخدوم 45، يعني بزاف شباب finition تاعو شابه ما شاء الله. la couleur تاعو في ال miel flammé، ال métrage تاعو اللي فيه 1.80 خاوتنا puisque يعني عنده دير، وهنا فيه 48. زيدوا تفضلوا معنا proposer لكم agenderie تاعو خاوتنا. agenderie تاعو هاي ليك خاوتنا اللي بزاف شابه bien finie ما شاء الله. الداخل فيها 3 étagères، dessus تاعها الشباب حاجة solide في ال hêtre. ال hêtre شغل مفروغ منه خاوتنا، يعني ال hêtre تشري في ال hêtre تدي درامك معاه كيما نقولوا. l'ensemble هذا خاوتنا السعر تاعو يواسي 17 مليون و800، 17 مليون و800 خاوتنا. مرحبا بكم، ما تنساوش les j'aime les commentaires و partagez ال maximum، ومرحبا بكم معنا. وزيدوا تفضلوا معنا، زيدوا proposer لكم l'ensemble واحد اخر. هاوي خاوتنا les style égyptien، style égyptien بزاف شباب، فيه quatre portes. هاي داخل كش داير خاوتي، يعني bien fini finition تاعو. هذا ما فيهش زجاجة، الزجاج تاعو هاوليك خاوتنا، يعني finition ما شاء الله. زيدوا تفضلوا معنا proposer لكم l'agenderie تاعو. ال métrage تاع ال bahut خاوتنا اللي فيه 2 متر 13 وهكذا فيه 55. هذيك l'agenderie تاعو داخل خاوتي اللي فيها 4 étagères، bien finie ما شاء الله. السعر تاعو واسي 18 مليون و800 خاوتنا. خاوتي بعد ما عرضنا عليكم يعني كيما نقولوا بعد ما عرضنا عليكم les ensembles تاع l'agenderie وال bahut ديالها خاوتنا، دوك راح نعرضوا عليكم les bahuts وحدهم. تفضلوا معنا خاوتنا proposer لكم هذا ال bahut اللي فيه كيما راكم تشوفوا فيه هنا خاوتي بزاف شباب، يعني كيما يقول لك finition تاعو ما شاء الله، ال hêtre كلش باين خاوتنا. تفضلوا فيه هنا les boutons تاع les cuir كدا جاي مرفود على القاعة، فيه double bas deux étagères. عندك un tiroir واحد اخر خاوتنا لهنايا هاولي، يعني bien fini داخل ما شاء الله. خاوتنا جاي مخدوم شغل 3D كما راكم تشوفوا فيه. على اليمين كيف كيف فيه هنا خاوتنا البراني تاعو toujours 45، مخدومة 45. الزجاج تاعو يعني بال biseau بزاف، فيه قاعدة زجاجيه fumée، يعني بزاف شباب خاوتنا. ال métrage تاعو فيه 160 وهكذا خاوتنا. كاين اللي يحب يهمو هذا العرض فيه 47 خاوتنا. زيدوا تفضلوا معنا proposer لكم bahut واحد اخر. زين proposer لكم هذا الموديل خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيه، ال métrage تاعو فيه 180 خاوتنا. هذا الموديل sans les poignées، ما فيهش les poignées، حب يقول يتفتح هكذا لداخل. هذا tiroir خاوتي، tiroir تاعو بزاف شباب، يعني bien fini لداخل في ال blanc، plus باب هنا فيه étagère لداخل في ال hêtre خاوتنا كالعادة في ال hêtre، يعني حاجة شابه ما شاء الله. plus deux portes هنا في الوسط خاوتنا ويرفد، يعني شباب ما شاء الله. finition تاعو ما نحكيوش. plus porte واحد اخر حب يقول فيه quatre portes خاوتنا. ال façade تاعو يعني فيها fumé، زجاج fumé خاوتنا، plus LED من تحتها، يعني بزاف شباب طابعو جاي ما شاء الله. الزجاجة تاعو خاوتنا يعني بزاف حاجة solide، فيه. كيما راكم تشوفوا فيه هنا الزجاجة قاعدة زجاجيه في ال fumé خاوتنا. وما تنساوش مازال كاين واحد sculpté بزاف شباب خاوتنا، دوك نوريو لكم. و la somme تاع البايو هذا خاوتنا يواسي 9,200,000. وكما يقول لك الاخر ما قلنا لكمش السومه تاعو، دوك نعاودو نقول لكم ال prix تاعو خاوتنا. la somme تاعو خاوتنا 86 يدير 8,600,000، 8,600,000 والاخر 9,200,000 خاوتنا. مازال كاين بايو دوك نبروبوزيو لكم، طلعوا premier étage تفضلوا معنا خاوتي. كما قلنا لكم هذا البايو يعني الله يبارك ما شاء الله bien sculpté، اناقة شباب mignon متحوف، جاي arrondi هنايا في les côtés كما راكم تشوفوا فيه خاوتي، جاي مرفود على القاعة تما الانسان يقدر يسيق تحته دا فيه les pieds tomates تحته كما راكم تشوفوا فيه، يعني بزاف شباب خاوتنا. فيه 3 portes يعني بزاف كبير، فيه un tiroir secret لداخل خاوتي هاوليك كما عندناكم خاوتي. عند اثاث ثقة toujours كاين جديد، وكما يقول لك مرحبا بكم عندنا وزورونا في المحل. فيه زجاجة كما راكم تشوفوا فيه fumé خاوتنا، شو sculptage تاعو داخل bien fini ما شاء الله. عندك فيه deux carreaux على اليمين على اليسار fumé، وزجاج رسماني خاوتنا كما راكم تشوفوا فيه، sculptage تاعو ما شاء الله toujours كيما مخدوم الفوق كيما مخدوم تحته، جاي arrondi وكيما عندناكم خاوتنا. وزيدو هذا la somme تاعو يواسي 11,800,000، 11,800,000. نشكركم خاوتنا على المتابعة، وكما يقول لك ما تنساوش les j'aime و les commentaires و les abonnés bien sûr، ومرحبا بكم وزورونا في المحل يعني في الموقع كما تشوفوا بعينيكم كما راكم تشوفوا دوكا خاوتنا. واثاث ثقة toujours في خدمتكم 24 ساعة على 24 ساعة، وبارك الله فيكم ويعطيكم الصحة. سلام.